خير. كي راكم؟ كنت نضرب مع اختي تشنشف طلق ونطلق. لا لا، ماشي نضرب من قلبنا، بصح شنو تشنشفتني وتشنشفتها مسكينه، خبشتها كاع. لا شوفي، تعرفيني انا ما نسكتش على حقي، ياك شتيني ياك في les réseaux ما سكتش، les réseaux ما سكتش. لا غالب، الله غالب اختي، انا دمي حامي، انا دمي يقدي، انا نهضر. شتوني انايا خلطوا اهضروا نحارب كاع الامة. اللي ما عجبوش الحال كاين الحيطان. انا هكا انسانه هكا دايرة، انا ما نسكتش. المهم حبيباتي، انا راح نوصل رسالة للمتابعين تاعي، وهذه اخر كلام تاعي حنقولوا. خلوني دوكا نروح نطيب طعامي ونطيب على المرقه تاعي، وزيدوا ديروا الفوضى على المتابعين كراني سفت فيكم. ماني حنقول لكم واحد الحاجة، ما تسكتوش على حقكم. لا بغى يهدك هدديه، اتحط نحط، اللي تكلاشي كلاشيها، اللي تضرب بالمعنى وتتفاهمي المعنى تاعها طاكي يماها. اختي ما تسكتيش على حقك، parce que في وقتنا ما يحبوش العاقل، فهمتي؟ كرهي لهم حياتهم. تي خلطتي فيا ارواحي تسمعي، انا ما جيتش ليك، ارواحي تسمعي. alors كلكم صباح النور، جمعه مباركة. اليوم راني بيته في الدار جدي اختي راهي واش نوري لهم، خليني نوري لهم وجهك فدر زعمته. ما قبض حتى واحدة، قبضتك انت. سيد باش نقول واحد الحاجة، راني نحرش فيكم باش تتضربوا مع خياتكم. والله والله يا فضيلة، اللي ما عاش هذيك اللحظة مع اخته الطلقين طلق، والله ما تقول عليها اختي. البنات قولوا لي، حبيت نعاود نصبغ شعري، وحبيت نتبدل، حبيت نكون كيما الفلتر هذا اللي درتو. شوف الفلتر كيف راهم منفخ لي فمي، يعني حبيت ندير filler. ها واش بيك مالي؟ معليش يا سيدي، هذاك الغجاله بلي نفخ قالوا لي كاين منه، معليش يا سيدي ما نديرش ال filler. حبيت ندير microblading، الله الله، حبيت نبلاسي l'extension حتى لتحت، مالك ضربي يماه حتى لتحت. حبيت ندير الشفرتين، حبيت ندير ريجي. لا لا سمينه خير، نحب ناكل، ما خصني. اعطيني شوية بالله، راني نهضر على الريجيم يا فضيلة اختي، اعطيني نعضها كذاك. قلت لكم لازم ندير ريجيم، لازم. واحدة من المتابعين تاعي بعثت لي دوكا قالت لي مالك؟ ايه صح، نقدر نشوفك بشعر طويل ولا صفر ولا كحل ومبدله وكاع. قلت لي بصح هضرتك تقعدي يا هي يا اختي. قالت لي ما نقدرش نشوفك انوشه مأنشه. تبان لك نقلق برك اختي، نهضر لك كيما هما. ايماجينيك كامل على بالي نعرفها، بصح ما ايماجينيك. سكتي حبيبتي سكتي. قالوا دوك نبدا عندك. شوفوا coucou bonjour، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بخير. بصح صبروا، راني مبلاسيا l'extension، مبلاسيا حواجبي وكاع مبلاسيتهم، تخيلوني. bonjour، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بخير. ما تقدروش تصوروا الشعال. توحشتكم بزاف. تبعوني دوكا راح نوري لكم البارفان ديالي اللي شريتها البارح من عند من هنا، ما لي مرك الكبار وما نعرفهم، بصح حتى نطلع. استناو نروح نتثقف دقيقة برك، نتثقف حلالي مارك ديور وشانيل واسمها هذيك الاخرى ولا ماني عارفه. اصبروا نروحوا نتثقف. لا غالب حبيبتي، حنا زواوله، حنا شرو طرف صابون وكياسها ونروحوا للحمام، ولا نديرو ناريتا ولا نديرو.